سلام بنات، مرحبا بكم عندي في ماشين. ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وتكونوا كاع غايه. رمضان كريم، ان شاء الله تكونوا نتوما بالصحه ان شاء الله. اليوم جبت لكم من نوفا فيديو اللي هي رحت نفطر في دارنا. عندنا في دارنا فطرت وبغيت نبارطاجي معكم ونقول لكم شا طيبت اختي ولا شديت معايا. انا ديت معايا لا موس فريز. لا موس فريز لي فاسيل افير وما تشد بزاف وقت. الوغ درت لاموس. وجدت لاموس سي سامبل، سي بوتر شونتيي. طلعيها بالحليب وتزيدي لها السيرو ولا تزيدي لها اغوم تاع لي فريز. اللي ما عندك لي فريز، انا طحنت حبيبات تاع لي فريز، طحنتهم بيان وزدتهم باش تعطيك لا كولور روز. ومن بعد قطعت هاك كيما كتشوفوا دي فريز اون دي فريز، قطعتهم اون دي وخليت حبيبات باش نديكوري بهم فوق مع لافا. ومن بعد عمرت كان كومبلي لي فيرين عمرتهم. ومن بعد فوق درت غير لي فريز. سي سامبل و سي ليجي ومليحه في رمضان. ما تقطوش لي ديسير هذوك لي تاع لاباط ودوك اللي يكونوا فيهم لورد، هذوك يضروا. سي بون لي في راني في دارنا نورمالمون تشوفوا بلون دو طرافاي ماشي بلون دو طرافاي تاعي. اختي ما خلاتنيش نطيب، ما بغاتش، لا كي انفيتي ما نطيبيش جي انسيستي ليها قالت لي صح ديري غير لا سالاد. انا غادي ندير لا سالاد تاع لي شوفير. لي شوفير اللي هما الكرم. حنا نبغوها بزاف في دارنا، يبغوها بزاف، يديروها بزاف في رمضان. فيها مايس، باتي دو فولاي، فيها فرomage غودا ولا فرomage روج اللي عندكم. هي راه عندهم فرomage غودا، كامامبير والمايونيز. اختي ديرها في رمضان وانا تاني نديرها، مي هي ديرها بزاف. هي ما تشيش مايونيز في رمضان، تخدمها اندستريال كاع ما تخرج في رمضان عندها تخدمها وتجيب لينا تاع الدار ميك تاع برا. هذه زعما لا فيريتي انا تاني ما نديرهاش كل يوم في رمضان، مي من نديرها في رمضان تجيب لينا على تاع الاندستريال. والكروم تكوني قطعتيه وغسلتيه ونشفتيه، خليتيه يكثر بيان باش ميبقاش فيه الماء. ومن بعد تخلطيه كاع هادو الصوالح، تخلطيهم وديري لا فينيغر بيان سور. ما قطعتهم كاع اوندي باش نوريلكم. قطعت فرomage، قطعت كامامبير، قطعت الباتي دو فولاي، كلشي قطعتها اوندي. وغادي نزيد غير المايونيز. هاهي زدتها المايونيز بليتو. غادي نزيد غير لا فينيغريت وصايب الصوص تاعي تكون واجده. الا بغيتو ديروا لي زو نزيد تقدروا تزيدوا لي زو. انا ما نبغيش لي زو، هي على جالي ما بغيتش لي زو فايدين تماك هكا، نبغي غير هكا تجي بنينه، تجي تري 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 بون وتجي بارده هكا فريش. تجي زعما غايه في رمضان الصيام كلشي تاكليها لما تعجب. هنا بغيت نعطيكم دوز استيس شابين ديروهم في الطياب تاعكم وتشوفوا الماكله تخرجكم بنينه. لا صوص طوماط توجور قلي لا طوماط كونسونطري، قليها عاد قيس مع الثوم، عاد قيسي لا طوماط غابي باش ديري لا صوص تاعك. هذه سي استيس تاع هاني اختي اللي عايشه في فرنسا، تاع لها اون تونيزيان. واللحم توجور طيبيه لا بغيت تقليه بيان سور كيما لي كروت بغيت تقليهم، ما تقليهم ديريكتومون، طيبيهم شي زعما لي زيبيس كمون ومن بعد عاد قليهم. هنا سي بون لا طوماط كونسونطري قليت ونزيد لها لا طوماط غابي. ومن بعد عاد كنزيد لها الكبده. حنا درنا كبده بلا صوص، كبده الدجاج. بيان سور الكبده توجور قليها وحدها ابار، طيبيها بلوتو وحدها ابار بيان عاد قصيها في لاصوص طوماط. هذه بوغ الكبده مشمله ولا كبده وصوص طوماط. واللحم بيسكو اختي ديتها يطيب، لي كوطتهم يطيبوا في الطنجره طابوا، ما غاديش تقليهم ديريكتومون حتى يبقى ادان ان كار دور ولا حتى هي الكبده اللي في طابت راها بيان، راها عالمه زعما بقاها غير نحطوها نديروا لها غير معدنوس. هذا ما كان اللي يبغي البيرسيل، كي يبغي كوريوند، حنا بوكو بلوس بيرسيل. كاين دي جون اللي يخلوني يقول لك لا صوص طوماط دير معها كوريوند، حنا ما نديرش معها كوريوند، نديروا معها بيرسيل. كل واحد وكو تاعه. وهو اللحم طاب اختي طيباته سي بون كملت معاه. دوك يبقى الادن ان كادور تفوته في لابوار وتحطه. هذا ما كان هنا هكا يجي ميو، يجي بنين وما يحركش اللحم. وليو طيبي ديريكتومون ينحرك وما يطيبش معايا. أذن المغرب ومن بعد ما حلينا صيامنا وصلينا غادي نفطروا. هذه هي الكبده اللي وريتها لكم، درت فوقها غير معدنوس والحريره بيان سور. وهذه لاسيت، هذه لاسيت اللي توت كيف فريتور لي بريك البيني تاع الكروفيت، بيني تاع كالامار واللحم اللي وريتها لكم درتها اختي. وهذه بسبوسه اختي دارتها. الا كومباري في لا روسيت سون بروبليم نعطيكم لا روسيت. وهذا ما كان هذا هما لي بلا اللي دارتهم اختي بلوس لا سالاد اللي وريتها لكم درتها معاكم.
سلطه تاع لي شوفير تاع الكرنب. هذا هما لي بلا اللي ديروهم ليا باش نفطروا، وحق كلشي جا بنين. والبنه ماشي في الماكله، قبلنا في اللمه، كنا بيان فرحانين، فطرت عندهم تلمينا، سي بلوز امبورطون. وهذا ما كان. وبنتي هبلتنا ما خلتناش ناكلوا، اعطوني من هذه، ديروا لي من هذه، باغيه هذه. راكم عارفين لي زونف. ملي فطرنا وكملنا، غسلنا لا فيسيل وكملنا كاع صوالحنا، ودروك رانا مقصرين. حطينا الديسير، لا موسو فريز اللي جبتها معايا، وثاني لاتاي باش واحد يفطن غايه باش ما يجيش النعاس. ولي سكري، الكاطو تاع اختي، البسبوسه مع، مهم توتكي ديسير وهكا باش واحد يقصر بيان. وفوتناها بيان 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 لا سواغي، فات بيان علامه. ضحكنا، تفكرت من كنت انا عنزبه، تفكرنا بزاف صوالح وقعدنا نضحكوا. امام اختي تاع فرنسا عاد قعدت مقصره معنا في الواتساب، وفوتناها علامه. هذا ما كان لي فيه. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو، ونقول لكم تهلاو في رواحكم. وان شاء الله غادي تجيكم اي فيديو شابه لا بروشين ان شاء الله. سي لا فيديو تاع العيد، لي فيتمون للعيد، ان شاء الله تعجبكم هاد لا فيديو ولا فيديو ان شاء الله الجايه. ونقول لكم تهلاو في رواحكم، وتهلاو في الناس العزاز عليكم، تهلاو في لي بارون تاعكم. وهذا ما كان، وصحه رمضانكم، والا بروشين يا ربي، وباي باي.